مساء الخير. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا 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 من الفيديو اللي فات. ولو اول مره بتشوفيني، انا هند حرجاوي ودي قناتي. اتمنى تفعلي الجرس وتحطي لايك للفيديو وتعملي اشتراك للقناه عشان يوصلك كل جديد. نورتوني حبايبي. النهارده بقى فيديو جديد من نوعه تماما والاول مره على القناه يا بنات. نعمل فيديو روتين للشقه بتاعتي عموما يعني مع بعض. اول مره اطلع روتين اول مره اعمل البيت كده معاكم. بس قلت بقى ايه، اتشجع كده ونعمله مع بعض بقى بدل الكسل. حتى انا قلت لكم مساء الخير، ده روتين مساء يا بنات. انا الوقت ده كنت بالليل، ما كنتش الصبح. يعني كنت بدأت كده اعمل في البيت على المغرب كده. لاني الصبح ما كنتش فاضيه، كان ورايا حاجات تانية وكنت في مشوار الصبح، فما عرفتش ان انا اعمل الصبح، فقلت نعمله بالليل بقى مع بعض. انا هنا بدأت بأوضة الولاد وفي نفس الوقت الأوضة اللي احنا بنقعد فيها. بصوا، انا طول الشتاء ببقى قاعدة في الأوضة بتاعتهم. بنقعدوا مع بعض في الأوضة دي لأن الأوضة دي بتبقى دافية شوية، فبنقعدوا فيها بقى كلنا مع بعض، نقضوا اليوم بتاعنا كله فيها. عكس الصيف، انا في الصيف ببقى بره في الريسبشن، وفي الشتاء بدخل الاوضه بتاعه الولاد. تمام. بس بقى يعني لازم يوميا اغير الملايات، لو مش يوميا بالكتير يوم ويوم. لان الاوضه دي زي ما قلت لكم الليفنج كمان، يعني احنا قاعدين فيها ليل نهار. الولاد بيقعدوا فيها بيذاكروا، يعني بنعملوا كل حاجه فيها. بس ساعات طبعا بنطلع نذاكر على السفره. بس فانا غيرت بقى السراير اهو معاكم، وهحط بقى البطاطين. احنا خلاص طلعنا البطاطين يا بنات، الجو بقى شتا جامد عندنا والشقه عندي بتسقع قوام. بس وكمان انا طول الشتا يا بنات بلزق السريرين في بعض. بحب احط السريرين جنب بعض، علشان احنا بنقعد يعني انا والولاد وساعات باباهم لو موجود بنقعدوا جنب بعض. نتفرجوا بقى على التلفزيون بقى وناكل فشار بقى فاكهة. بنبقوا قاعدين بقى ايه متدفيين ببعض كده طول الشتاء يعني. فبحب احط السريرين جنب بعض قوي. بس والكنبه دي بتاعت الانتريه، انا اخدت كنبه واحده بس من الانتريه، سبت الكنبه الكبيره بره وسبت كرسيين بره. اخدت الكنبه الصغيره بس ايه علشان القعاد يعني، يبقى في حاجه نقعدوا عليها غير السراير. بس بقى بنات، بفرش برضو على الكنبة دي ملاية، لان طبعا مكان قعدتنا وايد البنات وايد حمودي طبعا ربنا يبارك لنا فيه، فبيبهدل لنا الدنيا حقيقي. فبحب احط كده ايه ملاية تاخد بقى كل القرف بتاع اليوم، واخر اليوم اشيلها واغسلها. بصوا يا بنات، بحب الروتين المسائي قوي قوي قوي. ليه؟ لاني بحس ان انا بستمتع بنظافة البيت شوية، بلحق افرح بالبيت وهو نظيف. لكن الروتين بتاع الصبح طبعا بعمله بعد ما بينزلوا المدرسة وبيبقى محمد نايم، فبيرجعوا بيبهدلوا الدنيا، يعني ما بفرحش بالبيت وهو نظيف فترة طويلة، بتبقى فترة قصيرة جدا. لكن لما بعمله بالليل بلحق افرح بيه شوية. بص، انا هنا كنت بقولكم ان انا بمسح الارض بالبداية يعني بالماكسل ده حلو قوي قوي قوي. بصوا، انا دي مش تنفيضة للأوضة او مش تسييق للأوضة بقى وترويقة عميق. دي الترويقة بتاعت كل يوم، ولو الروتين ده انا عاملاه الصبح فدي الترويقة بتاعت كل شوية. حمودي بقى دخل الأوضة واخدها بقى وبيلعب بيها. نسيت احط ايموشن عليه والله، يلا مش مشكلة. بس بقى فبمسح كده بيه الارض. مسحة كده ايه سريعة وبفرشها. وزي ما قلت لكم، لو انا عامله الروتين ده الصبح فبمسح تاني وتالت ورابع وعاشر، يعني كل شويه لازم نشيل ونمسح مكان بقى الفرفتة بتاعتهم ولعبهم والفرق بتاعهم. فبفضل اعمل كل شويه بقى، ربنا يقويني يا رب ويهديهم يا رب، يصلح لهم حالهم. بس بقى يا بنات، مسحت كده الارض برضو، وهفرش بقى الكفر ده لان انا مشيت اوضتهم. بغسلها ولسه للاسف ما نشفتش، مش عايزه تنشف بقى لها يومين ومش عايزه تنشف. وجت الدنيا شتت طبعا عليها، يعني زودت الموضوع اكتر. بس ففرشه بقى ايه الكفر ده، طبقته كده على 2 وفرشته. بس بقى خلصت كده الحمد لله الحمد لله خلصت. فضلش بس غير ان انا ارش بقى المعطر. المعطر بقى يا بنات
ده انا عاملاه عند اي حد بتاع عطور، اي محل بتاع عطور. روحي عنده شمي كل الزيوت اللي موجودة عنده، واللي يعجبك قولي له اعملهولي معطر. يعني اعرفي انك عايزاه معطر، قولي له اعمل لي النوع ده معطر، هيعملهولك وهيطلع روعة تحفة ثابت 24 ساعة. بس يعني دي مواعين الغداء. انا النهارده بصراحة ما عملتش اكل. انا النهارده لميت كل الاكل اللي كان في التلاجة. كان عندي شوية فراخ مسلوقين مع شوربة خضار مع شوية ملوخية، وكمان كان عندي حتتين لحمة مسلوقين كده صغيرين. فطلعت كل الاكل اللي في التلاجة بصراحة، سخناه واكلناه الحمد لله. وقلت بقى بكرة ان شاء الله نبقى نعمل ايه اكلة جديدة بقى ان شاء الله، بس لما نخلصوا اللي عندنا يعني. بس يا بنات، مش دايما بصراحة بسيب الاكل كده يتكون مع بعضه، بس الفترة اللي فاتت وعد بقى وعهد ومحمد كانوا تعبانين، فكنت ما بعملش اكل غير مسلوق. فايه عندي بقى شوية بواقي كده، فحطيتهم بقى النهاردة والحمد لله اتاكلوا بألف هنا. بس بقى قلت اخش كده اعمل مواعين الغدا كمان بسرعة، والكوبايات اللي شربوا بقى فيها العصير بقى، وانا شربت الشاي بتاعي. فقلت ايه بسرعة برضو اعملهم علشان نكمل ايه بقيت تنظيف الشقة. بصوا الحمد لله المطبخ ما كانش مبهدل للدرجة، لان انا طبعا زي ما قايله لكم ان انا ايدي فيه اول باول، ما بسيبهوش يتكركب. كمان يا بنات لازم نعود ولادنا ان هم يشيلوا المسؤولية حتى لو كانوا صغيرين. يعني انا عندي البنات صغيرين بس لازم نعودهم يشيلوا المسؤولية، على الاقل يلموا اللعب بتاعتهم. يعني مثلا هم كبوا اللعب مثلا وقعدوا يلعبوا بيها وخلصوا، هم اللي لازم يلموها ويشيلوها مكانهم، مش انتي. لازم يتعودوا ان هم يشيلوا المسؤولية من وهم صغيرين. حاجات صغيرة بس بتفرق في شخصيتهم بعدين. بس يعني مثلا قلعوا حاجة مش نظيفة فهم عارفين مكانها في الباسكت، لو نظيفة هنعلقها في الدولاب تاني مكانها. في شوية حاجات كده لازم هم اللي يعملوها بنفسهم، علشان كمان يا بناتي يتعودوا ان هم حاجاتهم الخاصة لازم هم اللي يخلوا بالهم منها، هم اللي يحافظوا عليها. علشان فيما بعد ما يتعبوكيش، وهيتعبوا نفسهم لو هم مش قد المسؤولية، هيتعبوا نفسهم كمان. انا الحمد لله معوده الولاد على كده. مش دايما بصراحة بيلموا اللعب، ساعات بيبقوا تعبانين، ساعات بيبقوا خلاص مش قادرين وهيناموا، ساعات بيبقوا مثلا خلاص فرهضوا. فبصراحة بلم يعني ما فيش مشكلة. انما لو انا في يوم بقى عندي كعبلة ومش فاضية بان انا الم وراهم كده كل شوية، لا يلموا هما. انا اغير السراير، انا اسايق الارض، اطبق الغسيل واشيله في اطبق الهدوم واشيله لهم في الدولاب كده. انما اللعب وحاجاتهم اللي هم بيعملوها يعني حاجة هم قلبوها حاجة هم يلموها كده على طول. انتوا قلبتوا انتوا تلموا. الحاجات الكبيرة بس انا اللي اعملها، يعني الكلام ده خاص بأوضتهم هم بس، لان طبعا الريسبشن عندي من المحظورات. يعني انا ولا الصالون ولا السفرة حد بيطلع فيها ولا بيلعبوا فيها. الكلام ده ممنوع عندي. ليه؟ علشان ممكن حد يجيلنا فجأة، حد يزورنا فجأة. المدرسين عندي الميز بتاعت وعد ساعات بتيجي، بضطر اقعدها برا، مش بدخلها تقعد في الاوضه جوه، ساعات بضطر اقعدها برا. يعني بصوا دايما ماما تقول ايه، يعني اكنس بيتك ورشه ما تعرفش مين هيخشه. فان احنا لازم نبقى قاعدين بيتنا على الاقل المكان اللي ممكن يقعد فيه الضيوف يكون نضيف. ده اهم حاجه. بصوا انا كنت الاول بقعد بره في الريسبشن يا بنات، بقعد في الانتريه بره في الريسبشن. بصراحه لقيت الموضوع بايظ خالص، الولاد بينتشروا، بتبقى الدنيا كلها فوق بعضها. لكن لما نقلت ودخلت الاوضه اللي جوه اللي هي جنب الحمام والمطبخ على طول، اللي هي اوضتهم دي اللي انتوا شفتوها، وبقت قعدتنا جوه، بصراحه الموضوع بقى الطف واحسن مليون مليون مره. بصراحة بنات بقى اهون كتير. بقى عميل البيت برضو قليل، يعني بعمل الريسبشن يوم ويوم مش بعمله كل يوم، لانه الحمد لله ما بيتبهدلش، نادرا لما يتبهدل كل يوم، فبعمل الريسبشن يوم ويوم. بس يا بنات
بص بقى، خلصت المطبخ اهو الحمد لله. انا فاضل لي بس ان انا اعمل الارض بتاعته وافرشها واطلع بقى اكمل بره. النهارده زي ما قلت لكم كده ايه، هنعمل يعني روتين الشقه بره. الروتين ده انا بعمله يوم ويوم، ان انا بغير ملايات وان انا بمسح تراب وبظبط الدنيا. ده بيبقى يوم ويوم، ده مش كل يوم. اللي كل يوم الحاجات العاديه، الترويق اللي هو ايه كده يعني بسيط قوي، مش بشيل الدنيا واحطها يعني. بصوا بنات، النظافة مش بالشيل والحط كل دقيقة وكل شوية. النظافة ان احنا نحافظ على الحاجة اللي احنا عملناها، دي النظافة. يعني صحتنا ليها برضو علينا حق يا بنات، ما نأفورش برضو يعني، بلاش الأفورة، بلاش الوسواس. كل حاجة في المعقول بتبقى حلوة. صحتنا ليها علينا حق نحافظ عليها. ربنا مديها لنا أمانة، ما نضيعهاش كل شوية في شيل وحط. مش هي دي النظافة على فكرة. النظافة ان احنا نحافظ على الحاجة اللي احنا عملناها. بس طبعا بيت زي عندي بقى كده، ربنا يخلي لنا ولادنا، بيتبهدل كل شويه، فبرضو واحده واحده على صحتنا. بس طلعنا بقى للسفره. العفش بتاعي، السفره بتاعتي لونها اسود. يعني اقل حاجه تبان فيها، يعني لو حد من الولاد حط ايده بقعت، يعني نقطه تراب واحده بس خلاص بقعت. انا عندي شقه على الشارع، مش قادره اوصف لكم، بيدخل لي كميه تراب مش طبيعيه مش طبيعيه. يعني بصوا، انا دلوقتي اهو مسحتها تمام، بكره بقى هصور لكم الحته دي هتلاقوا فيها تراب. لو انتوا بقى مش معايا دلوقتي وانا بمسحها، مش هتصدقوا ان انا لسه مسحاها. يعني انا همسحها دلوقتي، بكره على طول هتلاقوا في تراب. بكره ايه يعني، انا لو عامله الحاجه في اول اليوم اخر اليوم هيبقى عليها تراب، مع اني ببقى مقفله ساعات وبرضه بيدخل لي التراب. حقيقي الموضوع ان اللي يبقى واحد ساكن على الشارع ده صعب جدا، صعب جدا جدا. التراب بيبهدل الدنيا. ما انصحش حد ابدا يجيب عفش اسود. العفش الاسود متعب جدا، متعب جدا جدا في تنظيفه، واقل حاجه بتبان فيه. ما انصحش بيه ابدا. خليكوا في العفش الفاتح. انا كنت بقول ان الفواتح صعبه وبيبان فيها كل حاجه، بالعكس اطلاقا. الفواتح ما بيبانش فيها زي الغوامق، والفواتح تنظيفها اسهل بكتير بكتير عن الغوامق. بس بقى، مسحت اهو التراب يا بنات ونفضته كويس، وهفرش بقى المفارش بتاعتي تاني، هرجع كل حاجه زي ما كانت. بحب صوري، بحب احط صوري في كل مكان عشان من ما اشوفها استعيد بقى الذكريات. بحب يوم فرحي. فبحب كده ايه. بصوا يا بنات، انا بحب الصور، حتى هتلاقوا معايا في كل ركن في الشقه في صور. انا بحب الصور. بصوا بقى، هنا مكان ما كنا بنذاكر بقى، يعني النهارده احنا كنا بنذاكره على السفره. وبقى الادويه طبعا بتاعتنا منين ما نروح لازم تبقى في ايدينا. فقلت افضيها في باسكت احسن من الكياس، لان الكياس بصوا اتقطعت. فقلت افضيها في باسكت وبخليها جنبنا، لان مواعيد الادويه بتيجي مع وقت ما احنا بنذاكر. فبرضه هتلاقوا يعني كنت حاطه الادويه مكان ما احنا قاعدين بنذاكر، لان احنا بعد ما خلصنا مذاكره اخدنا الادويه بتاعتنا. ربنا يشفي كل الولاد يا رب. الدور صعب الفتره دي ومنتشر، والولاد مش بيخفوا منه، ولا الولاد ولا احنا كمان الكبار. ربنا يعيننا يا رب. حافظوا على اولادكم يا بنات الفتره دي، حافظوا على نفسكم الفتره دي. فتره فيروسات صعبه جدا جدا. فيروسات جامده جدا منتشره، للكبير وللصغير. كمان سمعت ان في فيروس بيجي في العين. خلي بالكم من الولاد كويس جدا ومن نفسكم. ربنا يحفظكم ويحفظ ولادكم جميعا يا رب. المدارس او الحضانة، ننزل بالفيس شيلد، ننزل بكمامة، نرجع تاني ناخد اجراءاتنا الاحترازية. ده كلام الدكتور على فكرة. نرجع تاني ناخد اجراءاتنا الاحترازية، نرجع تاني نمشي بكحول، نرجع تاني نلبس جلافزات في ايدينا، نرجع تاني نطهر على قد ما ربنا يقدرنا بالكلور وبالديتول. الفيروسات منتشرة جدا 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 الفترة دي يا بنات. خلي بالكم، خلي بالكم جدا من ولادكم ومن نفسكم. ربنا يحميكم يا رب ويحمي ولادكم. بس يا بنات، شلت بقى المفرش، كان عايز يتغسل، لان كانوا البنات حاطين عليه مكان ما كانوا قاعدين بيذاكروا. كان ما كانت واحده كمان بتذاكر بالذات كانت بتاكل رمان، وقعت على المفرش رمان. فشلته بقى اغسله وحطيت عليه فانش، ويا رب الرمان يطلع منه. بس بمسح برضو. بصوا انا فرشه المفرش، يعني المفرش مغطي الترابيزه وفي تراب تحت المفرش. حتى تحت المفرش في تراب. مش بقول لكم التراب بيبهدلني خالص. بس يا بنات، وحاطه كمان الكفرات اللي هي اللي لونها جراي دي على الكراسي. الكراسي بتاعت السفره لونها ابيض، بتتبهدل جدا، بتتبهدل جدا جدا، وبتغلبني بصراحه في تنظيفها. فبقيت حاطه الكفرات اللي هي الجراي دي. بس شغلت بقى المكنسه كده على السجاد
قلت بقى خلاص كده ده اخر حاجة ان انا هكنس السفرة كويس. السفرة بتتبهدل برضو معايا شوية لان هي في وش الباب، فعشان كده انا حاطه الكفر على السجاده اللي على الارض اللي هي عند الباب دي، انا حاطه عليها كفر. ليه؟ لان المكان بقى ما احنا داخلين طالعين رايحين جايين فبتتبهدل جدا، فعشان كده برضو حاطه عليها كفر. عودوا نفسكم اي بيت فيه ولاد صغيرين ربنا يحميهم حطوا كفرات على الحاجه، مش قله نظافه بس حافظوا على الحاجه شويه. بس يا بنات نحافظ على الحاجة زي ما بقول لكم. خلصت كده الحمد لله، الحمد لله السفرة خلصت واتفرشت الحمد لله، بقت زي الفل اهي، والارض اهي زي الفل اهو، الكفر اللي بقول لكم عليه يا بنات الحمد لله الحمد لله خلصتها. بتشاهد لما بخلص حاجة. الصالون بقى عندي من ابسط ما يكون في عميله، والله العظيم من ابسط ما يكون. بصوا ما فيهوش اي حاجه، لان الجنب ده بقى محدش، يعني الجنب اللي فيه الصالون والكنبه بتاعه الانتريه والانتريه عموما حقيقي ما فيهوش اي حاجه، محدش بيجي جنبه خالص، الجنب ده خالص محدش بيدخله اطلاقا، فما بعملش فيه اي حاجه. اني ممكن ادخل انفض الكنب والكراسي وانا لسه منفضاهم امبارح، مسحت بس ازاز الترابيزه لانه بيبقى عليه تراب فظيع. هكنس الارض احتياطي، الارض ما فيهاش حاجه بس هكنسها يعني عشان لو تراب لو في اي حاجه بس كده، انما ما بيتبهدلش ما بيتوسخش ما بيبقاش فيه اي حاجه الجنب ده، لان محدش بيعديه اصلا خالص، ولا انا ولا الولاد مش بنيجي الجنب ده خالص، فالجنب ده بيفضل نضيف دايما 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 بيفضل نضيف. ممكن اللي بيتبهدل معانا الاوضه بتاعت البنات واللي احنا قاعدين فيها، والسفره لو احنا قعدنا ذاكرنا عليها ما ذاكرناش في الاوضه. بس كده يا بنات الفيديو خلص، اول مرة اعمل معاكم روتين زي ما قلت لكم في البيت. يا رب الفيديو يكون عجبكم، يا رب يكون خفيف عليكم. لو نوعية الفيديوهات دي عجبتكم وطريقة التصوير دي عجبتكم واكتبوا لي في الكومنتات ان هي عجبتكم عشان اعمل زيها تاني وتشجعوني. اشوفكم في فيديو جديد، باي باي.